Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, chers élèves, bienvenue sur votre chaîne Biad Mustafa. Aujourd'hui, nous allons faire un exercice très important sur la trigonométrie. Voilà, donc cet exercice il contient plusieurs techniques. Euh, Moi, je parle de la trigonométrie de première année bac, sciences maths et sciences expérimentales, bien sûr. Et voilà, donc il suffit de me suivre. Et voilà, donc, Inch'Allah. Vous allez comprendre tout ce que je vais les expliquer. D'accord? Très bien. Euh, Commençons par la première question. Voilà. Donc, la première question, je nous fais montrer que cosinus pi sur 12 égale à racine 6 plus racine 2 sur 4. Donc, شنو غادي نديرو هنا الله يرضي عليكم. هنا بالنسبة لهاد لا كيسيون كاين عندنا بزاف الطرق. اللي تلقاه شبعان تمارين تيخدم لي زيكزارسيس بزاف. دونك راه تيجاوب سور بلاص وتلقى راسو عامر بلي تكنيك هنا، يعني بحال هنا كاين اللي غادي يجاوب كوم سا، غادي يقول لك اون هذيك بي سور 12 وعارفه راه هي بي سور 3 موان بي سور 4. الا شديتو درتو توحيد المقام هنا وحسبتو غادي تلقاو على فان بي سور 12. دونك شنو غادي يدير باش يحسب الكوسينوس ديال بي سور 12؟ غادي يعوض بي سور 12 بهاد لا ديفيرونس بي سور 3 موان بي سور 4. ومن بعد شنو يدير؟ يستعمل واحد القاعده اللي تنعرفوها في الكور هاد السنه هادي بالنسبه للبروميير اني باك. كوسينوس ديال ا موان بي سي كوس ا فوا كوس بي بلوس متى تكون هنا موان تندير بلوس سين ا سين بي. دونك الا نستعملناه دونك شنو ندير؟ كوسينوس بي سور 3 كوسينوس بي سور 4 بلوس سينوس بي سور 3 سينوس بي سور 4. داكوغ. كوس بي سور 3 هي 1 سور 2 تكون محفوظ بحال هاد الامور هادي. كوس ديال بي سور 4 سي راسين 2 سور 2. كاين واحد الطابلو خصو يتحفظ ديجا درتوه في 5 اني وكاين اللي دارو حتى في 4 اني. بلوس سينوس ديال بي سور 3 راه هي راسين 3 سور 2 و سينوس بي سور 4 هي راسين 2 سور 2. On commence par la multiplication. La multiplication, le numérateur fois numérateur, donc ça donne racine 2 sur 4. Et là, ça donne racine 6 sur 4. Quand on dit le توحيد المقام, donc 4. On a au lieu باش نكتب racine 2 plus racine 6 نقدر نبدا ب racine 6 هي الاولى لانه تنعرفوا لاديسيون هي كوميتاتيف غير باش تخرج ليا الريزولتا هادي. داكور. نقدر نبدا ب racine 6 هي الاولى plus racine 2 درت هادي زايد هادي. داكور. ou bien هادي زايد لانه عندنا لاديسيون ما عندناش مشكل. دونك سي تيرميني جاوبنا. داكور. كاين اللي تقدر تبان لي طريقه اخرى مثلا كوسينوس بي سور 12 يقدر يستعمل هاد القاعده كوسينوس ديال 12 اكس شنو تتساوي هي 2 كوس ديال اكس او كاري موان 1. داكوغ. كنلاحظوا هاد بي سور 12 راه هي لا مواتي ديال بي سور 6. النص ديال بي سور 6 هو بي سور 2. دونك يسوفي انا و اكس هنا ياخدها هي بي سور 12. الا خدينا بي سور 12 عوضنا اكس هنا بي سور 2 اش يولي عندي هنايا كوسينوس ديال 2 فوا 2 بي سور 12. هادي الا عاودتها بي سور 12 2 بي سور 12 الا اختزلنا بجوج تخرج هي كوس ديال بي سور 6 ياك. هنا تولي 2 كوسينوس ديال بي سور 12 لانه قلنا اكس غادي نعوضوها بي سور 12 موان 1. ومن هنا كوس ديال بي سور 6 تنعرفوها شحال تساوي راه هي راسين 3 سور 2. وغادي نلقاو كوسينوس كاري ديال بي سور 12 من بعد نستنتجو تنعرفو بي سور 12 كومبري انتر 0 و بي سور 2 يعني الكوسينوس يكون بوزيتيف. في الاخر غادي نلقاو هاد الريزولتا هادي. دونك اللي استعمل هاد الطريقه هادي وكمل راه غادي يوصل لهاد الريزولتا. تري بيان. نمشيو لكيسيون 2. هادي غير زدتها انا من عندي باش تعرفوا انه كاين دوطخ ميثود. مونطري كو سينوس ديال بي سور 12 تساوي هادي. هنا ديجا عندي الكوسينوس ديال بي سور 12 باغي نقلب على السينوس ديال le même nombre pi sur 12 pi sur 12. Donc هنا نقدر نستعمل هاد الغولاسيون. On a cosinus carré ديال pi sur 12 plus sinus carré ديال pi sur 12 هادي تنعرفوها كتساوي 1. دونك sinus au carré ديال pi sur 12 شنو تساوي 1 moins cos carré ديال pi sur 12. داكوغ.
من بعد شنو نجي ندير هنايا سينوس كاري ديال بي سور 12 ايكال 1 موان نعوضو كوس كاري نعوضها بهادشي دونك واش تولي عندي راسين 6 بلس راسين 2 sur 4 le tout au carré, d'accord? Ça donne quoi? Sinus au carré ديال بي sur 12 هنا تولي عندي 1 موان هنا لتحت تولي 16 لان الدو نفرقوها الفوق والتحت الفوق اش تولي عندي غتولي عندي هادي او كاري يعني تولي عندي واحد لي زونتيتي روماركابل ندير لا ديفلوبمون ديريكتومون غتولي راسين 6 او كاري هي 6 بلس 2 فوا راسين 6 فوا راسين 2 هي 2 راسين 12 بلس هاد راسين 2 او كاري هي 2 دونك شنو درت راه غير هاد 2 فرقتها الفوق والتحت لتحت تعطيني 16 والفوق غتكون عندنا ايدونتيتي روماركابل الديفلوبمون راه هي هادي سينوس او كاري ديال بي سور 12 ايكال ندير توحد المقام ما تولي عندنا هنا 16 في بلاصه واحد تولي 16 لان تولي عندنا هنا 16 سور 16 موان هنا راه بحال عندنا اقواس هاد 6 بلس 2 سي 8 مع الموان دونك غتولي عندي موان 8 وهنا موان تدخل على هادي تولي موان 2 راسين 12 دونك لا رد عليك من ليطاب من هنا شويه راه رزبت نتوما راه ديروا الكالكول غير دقه شو بعدا تحسبوا 6 زائد 2 هي 8 من بعد واحد المقام المهم فينالمون تخرجوا لهاد الريزولت تلقاو هاد الريزولت هادي انا شويه زربت هنايا راني وضحت كيفاش من هنا دزت لهنا ابخي 16 موان 8 سي 8 دونك شنو تولي عندي سينوس او كاري ديال بي سور 12 شنو تتساوي 8 موان 2 راسين 12 sur 16 très bien après شنو نقدر ندير هنايا voilà c'est bon نقدر هنايا الله يرضي عليكم هادي نسامبليفيها انا شنو نقدر نكتب هنايا 8 موان راسين 12 راه هي 2 راسين 3 لان راسين 12 نقدر نكتبها هي راسين 4 فوا راسين 3 et à la fin c'est 2 racines 3 وهاديك 2 racines 3 نضرب فيها تولي موان 4 racines 3 sur 16 سي بيان من بعد شنو يولي عندي سينوس او كار ديال بي سور 12 ايكال نفاكتوريزي هنا ب 4 داكوغ دونك لا درت الفاكتوريزاسيون بار بلاتي نتاكد الله يرضي عليكم لا نكونو درنا شي ايرور هنا ولا شي حاجه فوالا دونك مشينا عوضنا سينوس كوس فوالا سي بون oui très bien هنا 6 2 racine 12 مزيان من بعد 8 moins 8 moins 2 racine 12 très bien 16 moins 8 c'est 8 وحتى هنا كلشي غادي مزيان من بعد شنو نقدر ندير هنايا نقدر هنايا ندير فوالا نفاكتوريزي ب 4 تولي هنايا 2 moins racine 3 sur 16 راه هي 4 fois 4 داكوغ هاد لو 4 غتمشي مع 4 يعني اش غتولي عندي سينوس او كار ديال بي سور 12 راه هي 2 moins racine 3 sur 4 سي بون ابخي شنو غنقدر ندير هنايا هنا شنو تنعرفو على بي سور 12 il est toujours positif d'accord puisque il est toujours positif نقدروا هادي نكتبوها كوم سا دونك سينوس بي سور 12 شنو تساوي هي الغاسين ديال 2 موان غاسين 3 ترى هنا قبل ما تكتب هاد دير هاد الباساج تقدر تكتب اي بويسكو بي سور 8 راه محصوره بين 0 و بي alors sinus ديال بي سور pardon بي سور 12 puisque P sur 2 comprend entre 0 et P, alors sinus ديال P sur 12 il est positif. تنعرفو أنا في الانترفال 0 P تتكون sinus positif. بالتالي السينوس هنا إلا بغيت نحيد لو كاري ناخدو غير لو كا اللي غادي يكون بوزيتيف لأن السينوس كاري ديال P sur 12 كتساوي هادي شنو كتساوي؟ راه سينوس P sur 12 إما تساوي الغاسين ديال هادا ولا موان غاسين ديال هادا. دونك حنا ناخدو غير لو كا بوزيتيف لأن السينوس ديال P sur 12 تنعرفوها il est بوزيتيف لأن P sur 12 محصورة بين 0 و P. Donc, 4 sur 4 et après, je vais racine 2 moins racine 3 sur
2 هاد غاسين لا فرقنا الفوق وتحت تولي عندي هاد الشكل. انا خصني نبين ان هذا هو هذا. داكوغ. هنا باش نبين هادي راه هي هادي، فاش نقدروا نفكروا كما هنايا. دونك لقينا سينوس اكس كتساوي غاسين ديال 2 مع غاسين 3 سور 2. باش ندوز من هنا لهنا نقدر مثلا فوالا هنا في هاد البلاصه نقدر هنا نضرب هنا لتحت في 2 فوق في 2. الا ضربت هنا في 2 تولي عندي 4 والفوق نضرب في 2 تولي عندي كوم سا. من بعد شي يولي عندي غادي 2 ندخلوها لداخل هنا 2 نقدر نعوضها بغاسين 4. دونك فوالا غاسين 2 مع غاسين 3. انا هاد 4 بغيت تبان هاد 4 اللي كاين هنايا. دونك 4 من بعد نديرو غاسين واحد. هاد 4 اللي دخلنا لداخل تولي 4 مضروبة في هادشي يعني تولي 8 موان 4 غاسين 3 4. هادشي اللي كاين لداخل راه يمكن لينا نعوضوه بغاسين 6 موان غاسين 2 لو تو او كاري. تأكدوا إلا رفعنا هادي او كاري غادي نلقاوها اكزاكتومون هي النتيجة اللي كاينة هنايا. و بويسكو غاسين 6 كبر من غاسين 2 دونك هادشي غيكون بوزيتيف لأنو غاسين 6 كبر من غاسين 2. بويسكو هادشي غيكون بوزيتيف دونك 2 غتحيد من غاسين شنو يولي عندي؟ يولي عندي غاسين 6 موان غاسين 2 لو تو سور 4. و تنكونو جاوبنا غير هو شوية طولنا هنايا. داكوغ. شوفوا معايا هاد لا تكنيك الاخرى الله يرضي عليكم اللي ندير معكم دابا. il est très simple. عندي سينوس بي سور 12. لو انه هاد بي سور 12 درنا لها كيف ما درنا الكيسيون الاولى يعني مشينا عاودنا بي سور 12 راه هي بي سور 3 موان بي سور 4. غتكون الامور تري سامبل. هادشي علاش هاد لي غولاسيون ديال هاد السنه راهم سون تري امبورطون. داكوغ. sont très importantes les relations كاملين. سينوس ديال بي سور 3 موان بي سور 4 هنا بحال عندنا سينوس ديال ا موان بي. داكوغ. والسينوس ديال ا موان بي خاصني نكون عارف القاعده اللي تنستعمل. شنو تساوي السينوس ديال ا موان بي؟ السينوس ديال ا موان بي راه كتساوي راه نذكركم بها انايا راه كتساوي السينوس ديال ا كوس بي موان سينوس ديال بي كوس ا. غادي خصو تكون محفوظه هادي الله يرضي عليك. طبقوا هنا دونك سينوس ديال بي سور 3 كوس بي سور 4 موان سينوس ديال بي سور 4 كوس بي سور 3. بعد تنعوض سينوس بي سور 3 معروفه هي غاسين 2 سور 2. هادي راه هي غاسين 2 سور 2 موان سينوس ديال بي سور 4 راه هي غاسين 2 سور. وهنايا راه عندنا هي 1 سور 2. الى حسبنا هادي شنو غتعطينا هادي؟ هيا نجي نحسبها هنا بعدا. غتعطيني غاسين 6 سور 4 موان غاسين 2 سور 4. وهادي نقدرو نكتبوها كوم سا غاسين 6 موان غاسين 2 لو تو سور 4. وهي الريزولتا اللي عندي هنايا. وغنكون جاوبت بسرعه ما نضيعش الوقت. يعني هنا سي تري امبورطون بحال هاد بي سور 8 نكون عارف راه هي بي سور 3 موان بي سور 4. داكوغ. اي دايوغ ما كاينش عندنا غير بي سور 12 كاين عندنا واحد المجموعه ديال لي ميزور اللي بحال بي سور 12 خاصكم تكونوا عارفين تكتبوهم سو فورم دون سوم ولا دون ديفيرونس. نعطي واحد ليكزومبل بحال مثلا الا بغيت فوالا ناخذ بحال مثلا الا خدينا 7 بي سور 12 مثلا راه هي بي سور 3 بلس بي سور 4. داكوغ. دونك بحال هاد الحويجات خاصهم يكونوا مضبوطين. داكوغ. كاين بزاف مثلا بي سور الا خدينا بي سور 6 موان بي سور 4 هادي اللي درنا لها توحيد المقام وحسبناها غتولي هنايا 2 غتولي هنا 3 دونك تولي موان بي سور اتون بلاتي هنا الا ضربنا في 2 تولي 2 هنا في 3 دونك سي لا ميم. فوالا اذا بحال هاد بي سور 12 راه نقدروا نخدموها بهادو نقدروا نخدموها حتى بي سور 4 موان بي سور 6 لأنه بي سور 4 موان بي سور 6 حتى هي تعطينا بي سور 12. يمكن لكم تأكدوا. داكوغ. إلا درتو توحيد المقام واحد خديتو هو 12 هنا ضربو في 3 في 2 دونك حتى هادي اللي بغينا نديرو هنا حتى هي راه تعطينا ميم ريزولتا. داكوغ. المهم دونك كاين بزاف ديال يعني البليز امبورطون ملي تنعطيك واحد
واحد الميزور اللي هو انابيتيال ماشي بحال بي سور 3 ولا بي سور 4 ولا بي سور 6. نتا حاول في الاول تفكر كتوصفهم دين ديفيرونس ولا دون سون كيسهل عليك لينا ولا كتبتيه كوم سا كتكون الامور ساهله. تري بيان. مشاو لكيسيون 3 قال لي مونطري ان طونجونت بي سور 12 كتساوي هاد ليكسبريسيون. هنا بالنسبه كاينه حتى طريقه اخرى بالنسبه للسينوس بي سور 12 راه ممكن تستعملوا هاد الطريقه هادي. كوسينوس مثلا ديال 12 شنو كتساوي؟ راه كتساوي 2 كوس كاري موان 1 وكتساوي حتى 1 موان 2 سينوس او كاري اكس. ولا خدينا اكس مثلا كتساوي بي سور 6 ولا بي سور 12. الا درنا هنا بي سور 12 هنا بوغ اكس ايكال بي سور 12 شوف شنو يبقى هنا تولي عندنا كوسينوس ديال بي سور 6 وهنا تولي 1 موان 2 سينوس او كاري ديال بي سور 12. ومن هادي تنعرفو كوز ديال بي سور 6 راه هي غاسين شحال غاسين 3 سور 2 نعاودو هنا غاسين 3 سور 2 ومن بعد نستنتج سينوس كاري ديال بي سور 12 ونلقى اكزاكتومون هي هاد الريزولتا اللي عندي هنا. دونك كاين عندنا بزاف طرق مي انا تنفضل هادي الا شفتوها الي بلو غابيد. هادي حتى هي راه ممكن تعطيكم بسرعه حتى هي يعني مزيان. ناخدو طونجونت سي بون. غادي نمشيو للطونجونت ديال بي سور 12. بين الحويجات اللي تقدر تبان لي هنا هو الطونجونت ديال بي سور 12 نقدر ديريكتومون نعوضو بالسينوس ديال بي سور 12 ياك على الكوسينوس ديال بي سور 12. السينوس ديال بي سور 12 ديجا عندنا هي فين هي غاسين عندنا 6 موان غاسين 2 سور 4 وهنا عاوتاني الكوس ديال بي سور 12 هي غاسين 6 بلس غاسين 2 سور 4. بعد هذا نضربها في لانفيرس هذايا غتمشي واحد 4 مع 4 نورمال نحيدو هذا بنيت واش يبقى ليا غاسين 6 موان غاسين 2 سور غاسين 6 بلس غاسين 2. دونك كيفاش غادي هادي نرجع على هاد الشكل هذا داكوغ. دونك شنو نقدر ندير هنايا؟ نقدر نفكر بعدا اول حاجه نقدر نديرها نفكر نحيد الغاسين من المقام. جو دوا سوبريمي لو راديكال دو دينوميناتور نضرب الكونجوغي ديال الكونجوغي ديال هذا هو غاسين 6 موان غاسين 2 نضرب في الكونجوغي لتحت والفوق. دونك هنا الا ضربت في الكونجوغي ديريكتومون تولي عندي ايدونتيتور وماركابل كتبوها ديريكتومون بنضيعوش الوقت. والكونجوغي ديال هذا اللي هو غاسين 6 موان 2 اللي هو اصلا مكتوب فوق. دونك هادي الا ضربتها في الكونجوغي ديالها تولي بحال غاسين 6 موان غاسين 2. الا ضربتها في غاسين 6 موان غاسين 2 تولي هادي او كاري نكتبوها كوم سا. ابخي هنايا هادي اللي حسبناها تولي 6 هنا 2 دونك تكون 4 والفوق الا درنا نشرنا تولي 6 موان 2 غاسين 12 بلس 2 6 بلس 2 هي 8. دونك كنكتب ديريكت النتيجه 8 موان 2 غاسين 12 داكوغ. من بعد شنو نقدر ندير؟ هاد غاسين 12 نقدروا نسامبليفيوها راه هي 2 غاسين 3 مضروبه في هاد موان 2 تولي موان 4 غاسين 3 دونك تولي عندنا 8 موان 4 غاسين 3 على 4. دونك شديت غير هادي درت لها سامبليفيكاسيون بعد ضربت في موان 2 عطاتني هادي. بعد نفاكتوريزي ب 4 ولا نقدر ندير كوم سا نشد هاد لي دو تيرم نفرقهم على هذا يعني ندير 8 سور 4 موان 4 غاسين 3 سور 4 اولا نمشي نفاكتوريزي الفوق من بعد نفاكتوريزي ب 4 4 بشي 4 نحصل هاد الريزولتا اللي عندي هنا. حتى الطريقه مزيانه ديال انني نكاسي هاد الفراكسيون كنشد هاد لو تيرم على هذا وهذا على هذا. هادي من القواعد اللي تنعرفوها هي ا بلس بي على سي ولا ا موان بي على سي كنقدر ندير ا سور سي بلس بي سور سي. قاعده خصنا نتعاودو نستعملوها في لي زيكزارسيس. هنا تولي عندي 2 هنا لو 4 مشات مع 4 تولي غاسين 3 اي سي تيرميني داكوغ. فوالا باتيتر نقدروا نستعملوا طريقه اخرى. عندنا الطونجونت ديال 2 اكس شنو كتساوي هي 2 طونجونت ديال اكس او كاري. طونجونت نقدروا نكتبوها بتي ا ان ولا بتي جي بحال بحال على 1 موان طونجونت اكس او كاري. عندنا غير طونجونت اكس 2 طونجونت اكس على 1 موان طونجونت اكس او كاري. نقدروا نعوضوا هنا اكس ب بي سور 6 نديرو هنايا بي سور 6 هنا بي سور ولا باردون بي سور 12 هنا بي سور 12 تولي بي سور 6 وهنا بي سور 12 هنا بي سور. المهم في الاخر تخرج لنا ايكواسيون مي غادي تطوال الامور كيبان ليا حتى المهم حتى هادي راه صحيحه يسوفي انه اكس نعوضوها ب بي سور 12 على فا غادي نلقاو طونجونت
ديال بي سور 12 كتساوي هاد ليكسبرسيون. دونك يمكن لكم نتوما تستعملوا هاد الطريقه هادي. دابا نمشيو لكيسيون 4 ريزودر دون ار. تري بيان. هنا باش نجاوبو على هاد لا كيسيون شوفوا معايا لادي ملي كنشوف مزيان هادي حنا نورمالمون تعطانا شي ايكواسيون بحال ا كوس اكس بلس بي سينوس اكس بلس سي ايكال زيرو. ديما كنشوف هاد جوج الاعداد هادو اللي مضروبين في الكوس والسين كنحاولوا الماكسيموم هو هاد ليكريتور هاد لي دو تيرم نرجعوهم على هاد الشكل ار كوس ديال اكس موان ولا بلس تيتر. ديما هاد ليكسبرسيون خصها نرجعوها على هاد الشكل هذا. دونك كنحاول هاد العدد اللي كاين هنا نعوضو بالكوس ديال شي حاجه، ولكن قبل من هادشي شنو تندير؟ كنمشي باش نهادي نكتب على هاد الشكل كنمشي نفاكتوريزي. باش كنفاكتوريزي بالغاسين ديال هذا اللي مضروب في الكوس او كاري زائد هذا او كاري يعني هادي. ولكن فوقاش كنستعملو هادي بزاف؟ كنستعملوها ملي تيكون عندي ان سول نومبر هنايا، ان سول نومبر ماشي بحال هنايا عندنا اكسبرسيون. عندي اكسبرسيون هنايا راه دو نومبر هنايا دو تيرم نعطيهم دو تيرم. دونك انا ما تنستعملوش هاد الطريقه هادي. هنا الله يرضي عليكم ملي طيح في شي ايكواسيون بحال هكا ديما هاد ليكواسيون عندها واحد الغولاسيون مع لي كيسيون اللي فاتو. كتشوف كيفاش يمكن ليك هاد البلاصه هنا ترجعها كوس ديال شي زاويه. وفي الغالب هذاك الميزور يعني الكوس بلا تبغي دير هنا تعوضها بالكوس هذاك لونغ اللي تخرج لك هنا ما غاديش تكون بي سور 3 ولا بي سور 4 يعني بحال هذوك المشهورين ابيتويل غطيح في شي مثلا بي سور 8 ولا بي سور 12 ولا شي حاجه كوم سا. داكوغ فوالا. دونك شوفوا معايا الله يرضي شنو غادي نديرو هنايا. سي با فاسيل الا تلا ملي تيخدموا بحال هاد النوع ديال لي زيكزارسيس تتولي تبان ليهم بحال هاد الامور. انا ملي تكون عندي هاد ليكواسيون شوف شنو غندير. racine 3 plus 1 fois cosinus x plus racine 3 moins 1 sinus x moins 2 égale à 0. هاد ليكزارسيس بعدا كيتحط بزاف في لي كونطرول يعني هاد لي كيسيون كاملين سورتو هاد لونشينمون بحال هكا في الاخر تيعطوكم اكزارسيس بحال هكا سورتو هاد السنه بالنسبه للبروميير باك et notamment pour les élèves de sciences maths يعني بحال هاد الكيسيون كتعطاهم بزاف. دونك شنو غندير هنايا؟ انا تيبان لي هاد ليكسبرسيون تتشبه نوعا ما هاد الشيء اللي كاين الفوق. تخيل ضربنا هنا لي دوز هاد لي تيرم كاملين كاين نضربهم في راسين 2 نضرب كلشي في راسين 2. شنو اللي عندي هنايا؟ الا ضربت هذا في راسين 2 درت ديفلوبمون واش غتولي هادي مضروبه في راسين 2 غتولي راسين 6 هنا تولي راسين 2 كوسينوس اكس. عاوتاني هاد لو تيرم نضربو في راسين 2 راسين 2 مضروبه في هاد الفاكتور ندخلوها لداخل تولي راسين 2 في راسين 3 شحال هي راسين 6 وراسين 2 في موان 1 هي موان راسين 2 سينوس اكس. وهادي تا هي في راسين 2 تولي موان 2 راسين 2 و 0 في راسين 2 سي 0. دونك شنو درت؟ ضربت هاد الكوتي اللي ضربت هاد المومبر ضربتو في راسين 2 هذا في وهاد 0 في راسين 2. هنا ملي نضرب هاد لو تيرم في راسين 2 راسين 2 مضروبه في هاد البرودوي سوفي راسين 2 نضربها غير في هادي. داكوغ دو ميم فاصون هنايا من بعد شنو تيبان ليا هاد راسين 6 بلس راسين 2 كوس اكس بلس راسين 6 موان راسين 2 سينوس اكس. هاد لو تيرم نحولو للجهه الاخرى 2 راسين 2. هنا شنو تيبان ليا هاد راسين 6 بلس راسين 2 كتبان ليا هي هادشي اللي كاين هنا الفوق وهاد راسين 6 مع راسين 2 هي هادشي اللي كاين لتحت. دونك نقدر انا باش يبان ليا نقدر نعوض هاد العدد بكوسينوس ديال شي انغل نقدر خاصني غير واحد 4 هنا لتحت. دونك غنديفيزي هادو كامل على 4 نقسم هاد الطرف على 4 وهاد الطرف على 4. دونك الا خديت هاد لو تايم بغيت نقسمو على 4 يسوفي ناخد غير هذا على 4. داكوغ شوف معايا ملي تكون عندنا ا بي بغينا نقسمو على سي هاد ليكريتور نقدر نكتب غير ا على سي في بي لانه ضربتي النيميراتور في النيميراتور ديما غترجع في الكتي. اولا مبغيتيش هادي شد ا خليه ودير بي على سي اما دير ا على سي في بي ولا ا في بي على سي. كاين اللي يقدر يدير بحال هكا ا في بي على سي حتى هادي راه كتعطينا هاد البرودوي هادي نيميراتور هنا تعطينا هادي. دونك شنو ندير نقسم هاد لو تيرم كامل على 4 ندير غير هادي على 4. دونك شنو تولي راسين 6 بلس راسين 2 داكوغ سور 4 كوسينوس اكس. عاوتاني دو ميم فاصون راسين 6 موان راسين 2 سور 4 سينوس اكس. وهنا عاوتاني نقسم على 4 تولي راسين 2 سور
نكتبو هنا sur 4 داكوغ ماشي بالضرورة تجي تكتب لي اون ديفيز باغ 4 بغيت تكتبها راه سي ماشي مشكل ما البروف راه اون فوا تيبدا يقرا معاك هاد لونشيمون تيفهم شنو باغي دير هاد ليكسبرسيون راه هي هادي نقدر نعوضها بكوس ديال بي على 12 هاهي كوس بي على 12 كوس اكس تبقى في بلاصتها هادي شناهي هي سينوس بي على 12 نعوضها بسينوس بي على 12 سينوس اكس وهنا واحد دو تمشي مع دو تبقى لي غير غاسين دو سيغ دو من بعد شنو نقدر ندير هنايا هنا كوس كوس بلس سين سين دونك هادي راهي كوسينوس ديال بي سيغ 12 موان اكس او نقدر ندير كوسينوس ديال اكس موان بي سيغ 12 مكاينش مشكل من الحويجات اللي خاصكم تعرفوهم ديما الكوس ديال ا موان بي راه هي الكوسينوس ديال بي موان ا علاش لان حنا تنعرفوا انه كقاعده هادي ان الكوسينوس ديال موان اكس كيتساوي الكوسينوس ديال اكس يعني الكوسينوس ديال شي عدد كتساوي الكوسينوس ديال لوبوزي ديال هذا العدد لوبوزي ديال هذا راه هو هذا لان شنو لوبوزي ديال ا موان بي راه هي موان ا بلس بي وموان ا بلس بي راه هي بي موان ا داكوغ دونك سوا هنا جينا كتبنا بي سور 12 موان اكس ولا اكس موان بي راه سي لا ميم شوز شنو تتساوي هنايا كتساوي هاد غاسين 2 سور 2 اذا هادي السيميو هاد اكس يبان لي هنايا داكوغ نديرو هنايا سي با تتبقى صحيحه دونك كوس ديال ا موان بي راه هي الكوس ديال بي موان ا هادي من الحويجات اللي خاصكم تكونوا عارفينها سي بون ولكن غير بالنسبه للكوس ماشي بالنسبه للطونجونت والسينوس لا ميم شوز نو غير بالنسبه للكوس كوس ديال ا موان بي نقدر نكتبها هي كوس ديال بي موان ا هذا نقدر نعوضها بالكوسينوس ديال بي سور 4 انا نطبق واحد القاعده تنعرفوها الجميع غندير هادي كتساوي بي سور 4 بلس 2 كابي و اكس موان بي سور 12 كتساوي موان بي سور 4 بلس 2 كابي هنا قال لي ريزولطون نوعي دونك ما كاينش مشكل دونك شنو ندير اكس موان بي سور 12 كتساوي بي سور 4 بلس 2 كابي و اكس موان بي سور 12 كتساوي بي سور 4 موان بي سور 4 بلس 2 كابي هاد موان بي سور 12 نحولها للجهه الاخرى ملي نحول هنا ندير توحيد المقام تعطيني بي سور 4 بلس بي سور 12 بلس 2 كابي و اكس ايغال موان بي سور 4 بلس بي سور 12 بلس 2 كابي داكوغ دونك نكمل هنايا هادشي اللي كاين هنا غادي نحاول نكملو هنايا دونك شنو تولي عندي هنايا هادي الا درنا توحيد المقام نضربوها هنا في 3 وفي 3 تولي عندي هنا في 3 وهنا في 3 دونك تولي 4 بي سور 12 يعني تولي هي بي سور 3 باغ سامبليفيكاسيون بلس 2 كابي و اكس ايغال هنا نضرب في 3 هنا في 3 تولي موان 3 دونك موان 2 تولي موان بي سور 6 باغ سامبليفيكاسيون واحد 2 تمشي مع 2 تولي موان بي سور 6 بلس 2 كابي في الاخر ندير اس ونكتب لي سوليسيون عندنا بي سور 3 بلس 2 كابي ودير بوان فيرغول موان بي سور 6 داكوغ بلس 2 كابي وندير تيل كو كا ابارتيان زد وكاين اللي هاد لي سوليسيون ما تيكتبهمش بهاد الطريقه شنو تيكتب كيكتب السوليسيون الاولى union solution الثانيه et c'est terminé chers élèves merci infiniment à votre attention je vous donne rendez-vous à la prochaine fois inchallah wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh